وللمزيد ينضم إلينا مباشرة من برلين مراسل إكسترا نيوز في ألمانيا عربي مرزوق. عربي، بداية أهلا بك معنا. يعني أريد أن أبدأ معك عربي من سياق هذا الخبر كما جاء، يقول أن حظر توريد الغاز من روسيا سيؤدي إلى عواقب اقتصادية واجتماعية خطيرة. ما طبيعة هذه العواقب التي تواجهها ألمانيا حاليا؟ عربي تفضل. داليا، العواقب جاءت بشكل مباشر على لسان المستشار الألماني أولاف شولز، الذي أكد أن بانقطاع إمدادات الغاز الروسي على الأراضي الألمانية الآن في هذا التوقيت تحديدا بشكل كامل سيؤدي إلى موجة من البطالة هنا في ألمانيا وإلى ركود اقتصادي كبير جدا في مرحلة قصيرة، لأن ألمانيا تعتمد في هذه المرحلة تحديدا على كميات الطاقة التي تأتي من روسيا وتحديدا الغاز. كميات الفحم والنفط يمكن لألمانيا التغاضي عنها، ولكن الغاز ألمانيا تعتمد بشكل رئيسي على الغاز الروسي. أكثر من 55% من الغاز الألماني يأتي من روسيا بشكل كامل، ولكن التخوف الأساسي هنا من القطاعات الصناعية وغرف التجارية والحكومة الألمانية من الانقطاع التام بشكل سريع للغاز. لذلك كما أشرت أعلن وزير الاقتصاد روبرت هابيك صباح اليوم عن تفعيل المرحلة الأولى من الخطة التي كان لنا السبق على شاشة إكسترا نيوز وأعلنها عنها قبل 10 أيام أن ألمانيا طبعا بالتشاور مع الاتحاد الاوروبي كانت قد وضعت خطه مكونه من 3 مراحل: الانذار المبكر والتنبيه والطوارئ. وتم بالفعل صباح اليوم تفعيل خطه الانذار المبكر، والحقيقه حسب لوائح الاتحاد الاوروبي في هذه المرحله يتم تفعيلها عندما تكون هناك مؤشرات ربما عن انقطاع امدادات الغاز في هذه المرحله. ولكن الحكومه الالمانيه اكدت حتى هذه المرحله هناك كميات كافيه من الغاز موجود على الأراضي الألمانية، وحتى هذه المرحلة ما زالت روسيا شركة غاز بروم تضخ إلى الجانب الألماني عن طريق نورد ستريم 1 وحتى الأنابيب التي تأتي من الأراضي الأوكرانية تقريبا في اليوم 100 مليون متر مكعب. ولكن هناك تخوف. الحكومة الروسية أخبرت بالأمس الحكومة الألمانية طيب أن عربي، غدا يعني الخميس أريد ستكون أن هناك تعليمات أتطرق إلى جديدة وتغييرات جديدة. نقطة أخرى معك عربي. يعني المفوضية الأوروبية أعلنت أنه لا يمكن الاستغناء عن الغاز الروسي قبل 2027، وفي نفس الوقت هم بيرفضوا الدفع بالروبل الروسي، وروسيا تقول أنها لن تورد الغاز مجانا. كيف يمكن الخروج من هذا المأزق الذي يواجهونه جميعا معا؟ هناك 3 سيناريوهات. السيناريو الأول أن ترفض روسيا الدفع خلال المرحلة المقبلة الأسابيع القليلة المقبلة باليورو وتقوم بإغلاق إمدادات الغاز إلى الاتحاد الأوروبي، أو يكون هناك موائمات أو تفاهم ما بين الجانب الروسي والجانب الأوروبي، أو يخضع الاتحاد الأوروبي والدول الصناعية الكبرى والدفع بالروبل. ولكن ألمانيا أعلنت والدول الصناعية والاتحاد الأوروبي أنهم لن يقوموا بدفع ثمن الغاز والطاقة التي تأتي من روسيا بالروبل. الحقيقة السبب الرئيسي في هذا الأمر حسب المحللين الألمان والحكومة الألمانية أن روسيا تريد أن تلتف على العقوبات. إذا قام الاتحاد الأوروبي والدول الصناعية الكبرى بالدفع بالروبل لا يوجد روبل متوفر هنا في الاتحاد الأوروبي بكل هذه الكميات. لذلك على الاتحاد الأوروبي أن يقوم بشراء الروبل الروسي من البنك المركزي الروسي الذي هناك عقوبات بالفعل مفروضة عليه، وبالتالي سوف تزيد أسعار الروبل الروسي في السوق عندما يكون هناك طلبا كبيرا عليه، وهذا هو التفاف على العقوبات المفروضة على الجانب الروسي. لذلك الأمر مرفوض تماما. الحقيقة نحن في انتظار الحكومة الروسية هنا في ألمانيا غدا والتعليمات الجديدة التي ستمليها على الحكومة الألمانية والاتحاد الأوروبي. ربما غدا سيخرج خبرا جديدا من الحكومة الروسية بمنع تصدير الغاز إلى الجانب الأوروبي ربما. نعم. طيب عربي، أنت أشرت في سياق يعني حديثك إلى أنه المخزون الحالي في ألمانيا كافي كما أشار المستشار الألماني. طيب عندما ينتهي هذا المخزون هل هناك بدائل متاحة للغاز الروسي ومتوفرة للجانب الألماني؟ الحقيقة حتى هذه اللحظة حسب تصريحات روبرت هابيك وزير الاقتصاد الألماني هناك كميات كافية للأشهر القليلة المقبلة، وقالوا حسب الخطة الطوارئ التي وضعت هنا في ألمانيا أن هناك كميات كافية. المعلومات التي خرجت هنا في ألمانيا خلال الأسابيع الماضية أن الحل الوحيد للخروج من هذه الأزمة سواء للجانب الألماني أو الجانب الأوروبي إذا توقف الأمر بسبب عدم الدفع بالروبل هو التعاون بين دول الاتحاد الأوروبي والولايات المتحدة الأمريكية وتوزيع كميات الغاز الموجودة حتى تستمر الصناعة الألمانية والصناعة الأوروبية. نحن لا نتكلم في هذه المرحلة عن ألمانيا فقط، ولكن نتكلم عن الاتحاد الأوروبي بشكل كامل. هناك عملية تعاون، ألمانيا لا تواجه الأمر بمفردها ولكن الاتحاد الأوروبي بشكل مجمع. حسب المفوضية الأوروبية هناك عمليات تخزين جماعية للغاز تجري على الأراضي الأوروبية الآن،
حتى يكون هناك توزيع حسب قوة الصناعة المتاحة لكل دولة. ألمانيا تحتاج سنويا إلى 90 مليار متر مكعب، فرنسا تحتاج إلى تقريبا 45 مليار متر مكعب، وسوف يتم توزيع الحصة الموجودة داخل الاتحاد الأوروبي لمواجهة الأزمة الحالية. الأمر حاليا سيأتي بالتدريج داخل الاتحاد الأوروبي، سوف يتعاملون مع أزمة الغاز تدريجيا، يعني حسب الكميات المتاحة سوف يتم توزيعها. الحكومة الألمانية أكدت أن الأولوية ستكون للمنازل والمستشفيات ودور الرعاية وما إلى ذلك إذا وصلنا إلى المرحلة الثالثة، وهي المرحلة الأخيرة مرحلة الطوارئ خلال الفترة المقبلة. سوف تقوم الحكومة الألمانية بتأمين الغاز إلى المنازل والمستشفيات والمباني الاجتماعية وما إلى ذلك والصناعات الحيوية في ألمانيا خلال المرحلة المقبلة، ولكن كل ذلك سوف يتم بالتدريج. نعم، عربي مرزوق مراسلنا من ألمانيا، شكرا جزيلا لك عربي على كل هذه المعلومات والإيضاحات.